سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملات بخير وعلى خير، ونلقاكم في فيديو ديالي باحسن الاحوال وبصحه جيده. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الطريقه زوينه بزاف بزاف بزاف، يلا عرفتها وتقدر البنات اللي يكونوا عرفوها ولا لا. المهم البنات اللي تعرفوها كنتمنى تعطيونا الراي ديالكم فيها، واللي ما عمرهم سمعوها بحالي ولا عرفوها يستافدوا منها ويجربوها، خصوصا في هذه الوقيته ديال البرد راه زوينه بزاف بزاف. جربتها، عطاها ليا واحد الطبيب، يعني مشينا عنده على قبل اختي مريضه، وفي نفس الوقت قال لنا جربوا هذه، وجربتها والله الا بنات من المره الاولى الحمد لله ما بقاش كتكحب وما بقاش يضربها البرد بزاف. شي حاجه بسيطه بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر. بلا ما نطول عليكم بزاف غندوزو دابا شنو هي هاد الطريقه. المهم البنات الا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه وباقي ما مشاركيش، كنتمنى تشاركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلك الجديد مباشره من بعد ما نحطه في القناه. اول حاجه كنحتاجوا القويلبات، هما هادو الشكل ديالهم. انايا اي ماركه كانت عندك، حنا عندي هاد جوج ماركات هما اللي استخدمت انا، هما اللي جربت. كما قلت لكم ماشي ضروري يكون عندكم هاد النوع ولا هاد الاسم، اي ماركه كانت عندكم راه هي قاضيه الغرض، حيت هو محددش ليا الماركه نهائيا. كتاخدوا كما قلت لكم اي نوع واي وحده عندكم، المهم تكون خاصه بديال البرد. انا غناخذ هذه اللي في البيض، وكما قلت لكم غنحلوها. البنات اللي يديهم سخان، اللي ديجا دابا مع البرد ديجا يديهم تيكونوا سخان، ماشي مشكل، راه غادي تحلوها وتحكوا على يديكم راه غدوب. الا ما كانش يديك سخانوا بحال، لان ديما تيكونوا باردين، راه كنسخنوا شي شويه يا اما فوق البوطه، غير تشعلي البوطه غير من البعيد باش تسخن، ولا تاخدي مثلا مقراج يكون فيه الماء سخون تحطي يدك عليه من الجناب بما تدخل لك يديك، ولا تعطيها لشي واحد عندكم في الدار اللي يدي شويه كتكون سخونه، باش في ساعه فين غير يحط هذيك القويلبات في يديه كتذوب. انا حنا يدي شويه بارده، راه غنمشي نسخنها شويه فوق البوطه، ومن بعد غادي تشوفوا انها راه دغيا كتولي تذوب لكم في يديكم، في ساعه دغيا كتولي تذوب، غير كتوركوا عليها شويه بايديكم بحال هكا وكتسخنوها. انا هنا سخنت شويه يدي فوق البوطه، راه بدات كتذوب، راه يبان لكم شويه شويه غيبدا يبان لكم فرق. الطريقه ديال كيفاش درت ليها، ذوبتها بحال هكا في يدي، بقيت ندوب فيها على يدي. مسحت ليها على صدرها وعلى ظهرها، يعني كتشدي لواحد اللي مريض. البنات سواء كان صغير سواء كان كبير، واخا يكونوا قويلبات ديال الصغار تقدروا تطبقوها حتى الكبار. هاد الطريقه كتذوبوها بحال هكا في يديكم حتى تذوب تماما، وكتمسحوا بها على صدرها، على صدر المريض وعلى ظهره. وان شاء الله غير جربوها البنات، والله انا ما كنتش عارفاها، يعني يقدر يكونوا كما قلت لكم البنات اللي عارفينها والسيدات اللي عارفينها، ولكن انا ما كنتش عارفاها. الحمد لله غير شفت جربتها عطاتني النتيجه، يعني من اول مره كتحسي براسك ارتاحيتي وهذا، والبرد نقص وما بقيتيش كتكحبي بزاف. كما كتشوفوا ها هو الشكل ديالها بدا كيذوب. كما قلت لكم كانوا يديكم باردين سخنوهم، كانوا يديكم بحال هكا سخان دغيا كتذوب، راه دغيا غتذوب لكم في يديكم. كنبقى نمعسها بحال هكا دغيا كتولي تذوب، كيخرج بحال هكا حتى تولي كامله دايبه، يعني ما بقاش حتى شي ما يبقاش كاع باينه. هذيك الساعه كتمشي تمسحي بها. كما قلت لكم راه في ساعه كتذوب، ما كتحشش بزاف ديال هذا، وكتبقاو متبعين هاد الطريقه حتى يبرز الدري ولا الراجل كما كان. كما قلت لكم كبير صغير جربوا لي هاد الطريقه وردوا عليه خبر، راه زوينه بزاف بزاف بزاف. وانا الحمد لله في العرفتها بغيت نشاركها معكم البنات، باش حتى نتوما البنات اللي ما عارفينش يعرفوها. وكما قلت لكم اي وحده كانت عارفاها ديجا مجربوها وعطاتها نتيجه، تشجع البنات باش يمشيو يديروها.